كان نبينا عليه الصلاة والسلام يقول: اللهم اجعل الدنيا في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا، لأن المسألة مسألة استحواذ. الدنيا إذا كانت في القلب تملكت الإنسان. ونبينا عليه الصلاة والسلام يقول في الحديث الصحيح: ما الفقر، يقول للصحابة: ما الفقر أخشى عليكم، ولكن أخشى عليكم الدنيا تنفتح لكم، تفتح لكم كما فتحت لمن قبلكم، فتنافسوها كما تنافسوها، فتهلككم كما أهلكتكم.